ماكو شباب، جيتكم اليوم بالحلقة الثالثة من لعبة عصر الحداثة. طبعا يا شباب، الحلقة الأولى جابت دعم أسطوري، بس الحلقة الثانية ما أعرف ايش بيكم، بس 13 مشاهدة وتعليق واحد ولا لايك، وبقينا على 6 مشتركين. انت تباوع الفيديو، ليش ما تحط لايك واشتراك؟ يعني ليش؟ وليش ما تكتب تعليق؟ يعني انا محتواي ما حلو؟ شباب، انا محتواي ما حلو؟ كتبولي ما حلو. يعني ليش؟ يعني انا اليوم ما جاي حتى العب، انا اليوم جاي حتى اقول لكم ليش يعني هذا الدعم الضعيف على الحلقة الثانية. بس انت اللي تباوع لو تحط لايك وتحط اشتراك وتكتب تعليق، هسه رأسا نوصل لل1000 مشترك. يعني ليش انتوا بس تباوعون؟ حتى كي تكملون الفيديو، حتى ما تكملون الفيديو، يمكن دقيقة دقيقتين واصلا تطلعون من عندي. ليش؟ يعني انا محتواي ما حلو؟ كتبوا ما حلو، كتبوا ما حلو حتى اغير بيه. انا محتواي ما عاجبكم؟ كتبوا، يعني خلاص راح اسوي، راح اغيره. اشتراك تكتبوا لا محتواي حلو ولا تكتبوا محتواي ما حلو، يعني شلون؟ يعني هسه شلون يعني؟ فوقها ولا واحد كتب لي احتل دولة. هاي دولتي سوريا، وما صح احتلت بالدولة اللي بالحلقة اللي راحت، العفو، بالحلقة اللي راحت احتليت مصر وسوريا. بس هسه يوم ما احتل كتبتوا تعليق، ما حد كتب، بس تعليق واحد ما نفسه، يعني قال مصر. انا متابع، انا رابع متابع، ما اعرف ايش كتب. يعني ايه؟ يعني ليش انتو هذا الدعم الضعيف؟ يعني انتو فيديو يصير دعم قوي وفيديو يصير دعم، يعني ليش؟ يعني هذا الدعم يعني ليش؟ يعني محتواي ما حلو؟ قولوا، كتبوا ما حلو. هذا قبل ايش راح اسوي؟ دقيقة، اذا اصور. يعني ليش؟ يعني ممكن يعرف ليش؟ يعني شنو السبب اللي يخليكم ما تحطون لايك واشتراك وتعليق؟ يعني ليه؟ ايش راح يضرك؟ هو مجرد تضغط على اللايك وضغط يعني جزء من الثانية، واشتراك هم جزء من الثانية، والتعليق ثانيتين. يعني انت تكتب، بس اكتب الكويت، يعني بس تكتب مثلا الكويت، ايران، سعودية، اردن، تركيا، قبرص، اي دولة، اي دولة انا احتلها. يعني انت ما حتكتب الدولة، انا حاحتل الدولة. يعني ليش هذا الدعم الضعيف؟ يعني والله ما اعرف ليش. يعني ليش عاد انا مو قلت لكم 10 مشتركين؟ شو بقوا 6؟ يعني فيديو انا نزلته البارحة. يعني ليش يعني ماكو لا لايكات ولا اشتراكات ولا تعليقات، حتى مشاهدات ضعفت. يعني ذاك الفيديو 100، تقريبا 150 مشاهدة، الفيديو لا 13 مشاهدة. يعني ليش؟ يعني حتى هذا الشي يخليني انا ما اصور والله. يعني هذا الشي يعني يكسر بخاطري. فحطوا لايك واشتراك، يعني ليس فضلا وليس امرا، بس يعني ليش؟ يعني انا دا اتعب ودا اصور، ابغاكم تصوير سهل، دا اتعب ودا اصور، والبارحة مطر. يعني ليه؟ يعني ليش؟ يعني والله حرام، يعني والله حرام، يعني والله حرام. هو مجرد لايك واشتراك وتعليق يعني بس. فحطوا لايك واشتراك وتعليق، تعليقاتكم في يوم كل شي ما عندي، بس تدرون شي عندي؟ راح اطور بالوزارات، ما طورتين. يعني قلت لكم مطر، ويعني ايه مطر البارحة، مطر جدا قوي، جدا قوي والله، كلش قوي، يعني كان كلش قوي. ايه والله. ايش، حطوا لايك واشتراك، كملوا الفيديو. والله فيديوهات كلها حلوات، والله كلها حلوات، بس تحطوا لايك واشتراك استخدام نوصل 1000 مشترك. والله يعني حرام، يعني انا دا اصور ودا اتعب، واخر شي ما حد يحط لا لايك ولا اشتراك. والله هذا الشي يعني يحزنني، يخليني يعني احزن. يعني ايش راح تخسرون انتوا تحطون لايك واشتراك؟ والله يعني كتبوا تعليقات، مثلا احتل ايران، احتل تركيا، اردن. يعني والله يعني. ما اعرف ليش انتو بس المشاهير تباوعوهم وتحطوا لهم اشتراكات ولايكات، بس يعني انا مو مشهور وتحطوا لا لايك ولا اشتراك، صح؟ هيك كتبولي والله. شوف انا مو مشهور ما تحطوا لا لايك ولا اشتراك، بس المشاهير لا تحطون لايك واشتراك لان المشاهير. ايه هسه اذا اطول بالوزارات، محاربة الارهاب، مكافحة الارهاب، تدريب الموظفين، القوات الخاصة، okay هاي بخدمة الامين. okay عندنا الشرطة، الشرطة كلش مهمة. فبس اكمل الوزارات وبعد انهي الفيديو، لان قلت لكم يعني ما عندي شي اسوي. راح اسوي ترى مطورة اني، نجي على وزارة الخارجية نطورها، كل الوزارات راح اطورها كلها. مكاتب المتمثل، الأنشطة الدولية، okay. انا ما اعتقد هاي، okay هيك وزارة الخارجية، السياحة، وزارة السياحة، السياحة جدا مهمة اكيد، يعني تزيد الدخل اليومي. okay هاي هيك نسيناها، بحطها حطها حطها حطها. okay عندنا الحكومة، طبعا سويت الحكومة. عندنا وزارة الصحة ايضا مهمة، عشان طور النظام بسم الله يا ستار يا ربي السرطان، الله يعافي ويشاف كل واحد بيه سرطان ان شاء الله. يعني مرض السرطان جدا مرض يعني ما اسولفكم عنه، قاتل قاتل. okay ها شباب، حطيت لايك واشتراك والله ما اكمل الفيديو. لا هسه حطوا لايك واشتراك، يلا حطوا لايك واشتراك هسه اذا تحطوا لايك واشتراك، ما والله ما اكمل الفيديو، والله ما اكمله، والله ما اكمله، والله ما اكمله. يلا الا تحطوا لايك واشتراك يا اخي، ممكن نوصل 50 مشترك، 100 مشترك، خلينا نوصل 1000 مشترك. يعني شو هسه خلينا نوصل يا شباب، والله مليت والله ما اتحرك. هسه تحطوا لايك واشتراك، هسه توصلوني 50 مشترك، ما علي ما علي، هسه توصلوني 100 مشترك، ما علي ما علي ما علي. ها حطيت لايك واشتراك، كتبت تعليق، okay thank you. okay كملنا. okay قلت الرياضة وما راح تاكل فلوس. okay كيف حالك يا عدنان درجال وزير الرياضة؟ okay okay كمل كمل. كرة اليد، كرة السلة. okay التجديف الأكاديمي، كلها كلها خلاص. العراق بعد راح يصير بلد رياضي، كله ألعاب القوى، يعني شو اسمه البوكسيات، يعني رفع الأثقال. هسه فهمتوا؟ عندنا مال السياحة طلعت السباحة. okay طلعت وزارة الرياضة معودة، شكلها اطور بيها ما تخلص. okay التنس، طيب شو التنس بك؟ Okay عندنا رفع الآن، رفع الأثقال، عاد القوى شنو بوكسيات؟ والله ما أعرف، أنا مو كلش قوي بالرياضة. Okay عندنا الهوكي، الهوكي يعني شنو هوكي؟ okay خلاص كملنا وزارة الرياضة. وزارة الأسكان ما أعرف شنو. وزارة البيئة كلش مهمة، حماية النباتات، إعادة التدوير، تصفية المياه من الشرب، مكافحة تلوث الهواء، وجمع القمامة، والفيضانات والجفاف والتسونامي وزلزالات الأرض والتلوث الإشعاعي what طبعا البركاني، البركان وين علاقة البركان شباب؟ شي يحجون الذولي. وزارة العدل، وزارة العدل. منع الفساد، مكتب المدير العام، الدعم المادي، والمساعدة القانونية. كملنا تطوير جميع الوزارات، خلاص العراق بعد صار جدا قوي. العراق قوي شنو يعني؟ صار ما خلاص العراق بعدها خلاص يعني صار بلد جدا يعني قوي. Okay، عندنا شباب احتل دولة. لا شباب، انا يعني ما اريد اكسر بخاطركم، اريد التعليق، اريد شو اسمه احتلال الدول يكون كله على، oh my god، 125، 125، 125 مليون قوة العراق. القوة صارت حتى أقوى من أمريكا. هاي أمريكا يشوفوها صارت أقوى من عندها أمريكا. Okay، أمريكا عندها أقوى دولة 106، ما توصل المليون. فإيه يا شباب، أنا ما أعتقد وصلنا الحلقة. like، اشتراك، تعليق، هذا هو. يعني ان شاء الله هذا حيكون يمكن اخر فيديو، بس لو وصلتونا يعني فوق ال10 مشتركين وفوق ال10 لايكات وفد خمس تعاليق، انزل غير فيديو، انزل بعد فيديو. بس اذا ما وصل هذا الفيديو دعم قوي او متوسط، خلاص بعد هاي اللعبة راح يعني خلاص بعد راح تكون هاي الحلقة الأخيرة، لأن أنا شو أسوي؟ يعني شو أسوي؟ أبقى صافن على اللعبة؟ غير تعليقاتكم، اشتراكاتكم، كتبوا اسم الدولة اللي تريدون أنا أحتلها في سوريا ومصر، وأنا إن شاء الله يعني راح يعني أحتلها. يعني والله صدق يعني عسى أحتلها، يعني أي دولة. Okay، ف like، اشتراك، تعليق، هلا هلا باللايكات والاشتراكات والتعليق. وبس والله يا شباب، وصلنا لنهاية الحلقة. كانت حلقة يعني مملة، بس ان شاء الله بالحلقة الجاية دعمكم الاسطوري راح نسوي هواي شغلات ان شاء الله. فبس والله يا شباب، وصلنا لنهاية الحلقة والسلام عليكم. Okay شباب، السلام عليكم.